أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض حقيقة أسطورة حوريات البحر. عندما تسمع كلمة حورية فقد يتبادر إلى ذهنك فتاة حسناء بذيل سمكة ذات روح طبيعية، أو هذه الكائنات اللواتي يسرن متوجات بالأزاهير ويمتطين الدلافين أو الخيول البحرية. فما هو منشأها؟ وما هو الكائن البحري الذي كان الإلهام لهذه الأسطورة؟ في بعض المجتمعات الأوروبية وخصوصا في إيطاليا اعتبرت حوريات البحر آلهة الموتى والغضب والشرور، كونهم يستخدمون أصواتهم الجميلة والساحرة لجذب السفن الكبيرة لنهايات عنيفة على الصخور الحادة. ويقال أنهم من يجعلون العواصف تسبب خطر على البحر، وفي الأساطير كانت حوريات البحر تشكل خطرا لجميع البحارة الذين مروا في الأماكن المجاورة لها، وكانوا يظهرون للبحارة بين الأمواج بصور فاتنة يغرينهم بغنائهن، فينهى بهم الأمر إلى تحطم سفنهم على الصخور والضياع إلى الأبد. وقد ظهرت قصة أوليس مع الحوريات في أعمال فنية متعددة على مر العصور بأشكال مختلفة، حيث تظهر الحوريات في بعضها على شكل فتاة حسناء نصفها طير أو بذيل سمكة. وفي الميثولوجيا الإغريقية والرومانية تعتبر الحورية إلهات من الدرجة الأقل مستوى، ويجسدن القوة الطبيعية، وغالبا ما كانوا مرافقات لآلهة من الدرجة الأعلى مستوى مثل ديونيسيوس وأفروديت. واعتبرت الحوريات أرواح المدن والقرى أو الجبال أو الأشجار أو المروج أو الكهوف أو الينابيع أو الأنهار، وهن كالبشر ليسوا خالدات، لكنهن يعشن طويلا كشابات. فالحورية تموت عندما يموت ما تجسده، مثلا عندما تقطع الشجرة التي تتجسد بها أو يجف الينبوع الذي تجسده. تاريخ حوريات البحر في الشرق الأدنى القديم. كانت أول أسطورة لحوريات البحر في عام 1000 قبل الميلاد، وظهرت حين أحبت الآلهة أتارجتيس وهي أم الملكة الأشورية سميراميس فرد من البشر، وبدون قصد قتلته، فقررت أن تعاقب نفسها على قتله، فذهبت إلى البحيرة وألقت بنفسها لتتحول إلى سمكة، لكن المياه التي كانت بالبحيرة حولتها إلى حورية بشكلها الإنساني في الجزء العلوي، ولكن الجزء السفلي على شكل ذيل. تاريخ حوريات البحر في القصص العربية جاءت بصورة أخرى هنا، فلقد كانت حورية البحر في كتاب ألف ليلة وليلة في القصص العربية عبارة عن إناث بحريين كجولنار بنت البحر. ولكن تختلف الحوريات البحرية هنا لأنها كانت توصف في القصة كبشريين عاديين، ولكن ما يميزهم عن البشر فقط قدرتهم على التنفس تحت الماء بالبحار، وأيضا كانوا يتزوجون من بشر عاديين في بعض الأساطير. تاريخ حوريات البحر في العصر الحديث. ظهرت قصة غريبة عن رجل يدعى كاميرون، وهو كان بحارا فرنسي أسعده الحظ بأن يجد أثناء تجوله في سواحل إحدى جزر قبرص أن يجد حورية بحر هناك، فألقى عليها شبكة صيد واستطاع أن يأخذها ويتزوجها وأخفاها عن الناس، وأنجب منها 7 أبناء. وعندما شعر بالموت قرر قتلها حتى لا يأخذها أحد خليلا له من بعده. ادعاءات الرؤية لحوريات البحر. لقد ظهرت بعض الادعاءات التي شاعت بين البشر حول رؤية حورية البحر في العالم، مثل جاوا وكولومبيا البريطانية، وأشهرها في مدينة كوريات التي ظهر فيها عدة ادعاءات حول ظهور حورية البحر تخرج من الماء وتقوم ببعض الحركات البهلوانية ثم تعود. فقررت الدولة إعطاء جائزة لمن يستطيع إثبات وجودها بحقيقة لكل الناس. وفي بحيرة قارون بالفيوم بمصر في المياه فوجئ الجميع بأضواء وأنوار مشعة تنبعث من مياه البحيرة، بالإضافة إلى أمواج سريعة جدا الموجة تلو الأخرى.
فخرج الجميع من البحيرة مسرعين خوفا من هذا الحدث. وفجأة ظهرت أمام الجميع حورية تبلغ طولها حوالي 180 سنتيمتر، وذات جمال فاتن وشعر طويل للغاية. وبعدها بدقائق اختفت، وهذا الحدث نقلته جريدة النبأ في عام 2005. تاريخ حوريات البحر في المملكة العربية السعودية. في منطقة قادة الشيوخ كان يتجول رجل يدعى فهد بن عبد العزيز الدواس، الذي كان يحب هواية الغوص كثيرا. وأثناء رحلة غوصه وجد على الشاطئ شخص ملقى، فاعتقد أنه غريق، وعندما اقترب منه ليقدم له المساعدة وجد حورية البحر، وكان طولها يبلغ 130 سنتيمتر وعرضها 60 سنتيمتر، وأما وزنها فكان حوالي 15 كيلوغرام. سيرينا في مدينة غانا بنهر هيناندو. لقد كانت أسطورة سيرينا مشهورة جدا هناك، فبدأت قصتها عندما كان هناك فتاة تسمى سيرينا، وهي كانت تحب السباحة كثيرا. وفي يوم جاءت والدة سيرينا طالبة منها أن تقوم بجمع بعض قشور جوز الهند حتى تقوم بإشعال النار، ولكن سيرينا أخذتها الفرصة لتقوم بالسباحة في النهر. وعندما تأخرت سيرينا أخذت والدتها تبحث عنها، وكان معها راهبة. ومع قلق وخوف والدتها عليها وجدت سيرينا تسبح في النهر بدون أي اهتمام. وفي ذلك الوقت بلغ غضب أمها أشدها، وأخذت تدعي عليها أن تصبح سمكة وتلعنها بدون أن تشعر، قائلة: إذا كنت تحبين السباحة كثيرا هكذا فلتصبحي سمكة. وكانت الراهبة قلقة جدا حين رأت اللعنة تصيب سيرينا، وبالفعل تحول الجزء الأسفل إلى ذيل، وبقي الجزء العلوي كالبشر. وعند ذلك شعرت والدتها بالندم، وتحولت سيرينا إلى حورية بحر، واستمرت هذه اللعنة إلى الأبد. ويقال أن البحارة حتى الآن يشاهدون سيرينا. والمثير في أسطورة سيرينا أن منزلها كان موجود حتى عام 1980، وأن يوجد تمثالا لها بجانب المنزل. التفسير العلمي لحوريات البحر: أن حوريات البحر المذكورة في تقارير البحارة وفي الأساطير والمعتقدات الشعبية لم تكن في الواقع سوى حيوانات ملائكة البحر أو الفقمة، حيث أنهم مع ابتعاد البحارة عن موطنهم لفترة طويلة تتعدى الأشهر أو إصابتهم بدوار البحر والإجهاد قد تجعلهم يتوهمون بأن ملائكة البحر أو الفقمة أصبحت كائنات بشرية الهيئة ولها ذيل سمكة، خصوصا أن للفقمة طريقة جلوس تشابه الإنسان، كما أنها ترضع صغيرها مثل البشر. إذا أعجبتكم القصة لا تنسوا الدعم باللايك والشير والسبسكرايب لكي نستمر في تقديم المزيد. انتظرونا في قصة جديدة من وي.